ولك يا زلمة بتعرف ايش بقول لك؟ اليوم المسابقة، اليوم مسابقة همبرجر، اكبر مسابقة همبرجر، اللي بيربح بيطلع برا الدولة يا زلمة. بحكي فوني انا. لا يا زلمة مش بروتانا، بسمراميس بقول لك. جات تليفوني انا. الو الو فوني، دودي دودي عندك؟ إيه اسمع اسمع، في هنا مسابقة في مطعم روتانا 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 في شفا هنا في مسابقة، إيه البوكل أكثر واحدة أسرع واحدة همبرجر في له رحلة رحلة. يلا يلا تعال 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 بستناكم. هاي فوني جاي، فوني جاي، فوني رح يربح. وين طول؟ مين قال لك يعني؟ كبشتينه. ايه ايه فوني؟ ايش كبشتينه؟ مالك مش شايفني؟ يلا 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 هي يلا بسرعة يلا. هذا مطعم روتانا؟ هذا مطعم روتانا. انت متأكد مطعم روتانا؟ طب يلا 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 بسرعة بسرعة في رحلة. روتانا. يلا يلا فوني فوت. ايه احنا في دعم مثابة. تفضلوا شرفتوا محل روتانا بشفا. اهلا فيك. ايه والله عن جد انت روتانا. حسي مسي مين تريدي تطلعي. تفضلوا. وعن جد حكى لي روتانا. جد حكى لي روتانا هو. تفضلوا اقعدوا وين؟ هي روتانا صح؟ تفضل ايوه. يعني نطلب؟ لا انا مصور مصور. مصورنا مصورنا. معانا معانا. صورنا. شو بتحبوا تطلبوا؟ همبرجر. اثنين همبرجر. اثنين همبرجر؟ ان شاء الله. فرجيك من ديغلب. إيه بدكم تشربوا شيء؟ لا بس همبرجر. بعدين بعدين اول شيء همبرجر. يلا يلا طوال. كبشتينو قالنا على همبرجر في كبشتينو السباق على همبرجر؟ همبرجر همبرجر، هيك سمعت انا همبرجر. اثنين؟ اثنين اثنين. مين دي يغلب؟ انا بربح بالسباق. اسمع انت بعدك مش عارفني، انا اللي بربح. بس انا راح اربح؟ انت انت سمعت راح يطلعنا برا البلاد؟ بس اسمع، اذا انا طلعت بطلعك معي، شو رايك؟ لا انا بطلع لحالي. هيا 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 هيا. الله، صحتين وعافيه. شكرا شكرا. هذول اللي هم برضه. يلا استنى، طلع علي. جاهزين؟ 1 2 3. انا حربح، انا حربح. الثوكل. انت عندك مسابقة. مسابقة. سبقتك سبقتك. انا حربح اكيد في مسابقة. اشوف. انا بخلص، انا بخلص. صورني؟ مين صورني انا؟ مش معاه، بصور مع بعض. مين هاي؟ مش هذا. انا. ايش صار؟ ايش صار؟ علقتهم. شوي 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 كلي. مين بده يغلب إذا أنا بدك شوي شوي؟ أنا أطلع برة البلاد. هو حكى لي. بخلص بروح ببه، بروح بلاد بلاد. هيك سمعته؟ هيك سمعت. إيه فوني أنا بتخلص أنت. دودي رح يسبق، رح يسبق فوني. بدي اساعدك، بدي اساعدك فوني، بدي اساعدك. همبرجر همبرجر. تاخذني معك، تاخذني معك فوني. مسافر. هاي بربح. استنى استنى. ايه فوني فوني. شو بتحكي؟ قربت تخلص انت فوني. خلص. خلص. اطلع برا البلاد. فوني فوني. برا البلاد، برا البلاد، كلها همبرجر. فوني هيك تاخذني معك صح؟ اكيد برا البلاد خليك همبرجر. انا ربحتك. اطلع برا البلاد انت تضلك. وانا مش باخذني معك؟ لا بس انا كبشتينه. هو حكى بس هو حكى على السباق. انت خسرتي، ايش؟ طلعي. مش انا ايه؟ طب بدي اجي معك فوني. لا لا انا ربحت، جيبه جيبه وين؟ معلم. يا رب ما تكون انتهت المسابقة. لا لا انا فيش تطلع بس انا. انت حابب تصور كبشتينو، يعني خسرانة كمان بتصورني؟ ايش انت حكي السباق؟ وين السباق؟ ايوه ايش؟ نادي عليه طيب، وين ربحنا؟ إيه عمو اجا. ان شاء الله ما بتطلع. انا ربحت. شو ربحت؟ اكلت الهمبرجر اسرع واحد. 2 همبرجر اكلت؟ لا واحد انا وواحد هو. طيب شوفي هيك صحة وعافية على قلبك، بس لا مش هيك. في سباق، في مسابقة. اي مسابقة؟ إيه يعني إيه كبستينو اللي هو صاحبنا قالنا اللي بس بخلص اول واحد الهمبرجر بيطلع رحلة بعيد على برية البلاد، يعني غير غير. استنى انت ايش سمعت؟ احكي له انت سمعت منه؟ شوفي خرفوني يا عمي، انا مش عارف عن شو سمعتك تحكي مسابقة بوكل همبرجر الساعة 1 بيطلع برية البلاد. مش هون المسابقة، لكن المسابقة بسمراميس فوق. يعني هاي محل روتانا. محل روتانا. طب أنا متأسف بس المسابقة فوق بسمراميس. عم تخليني أكمل أكل. أنت حكيت لنا بروتانا. ما هيك سمعت. امشي روح على سمراميس، يلا على سمراميس. أنا بخلص أكلي. امشي على سمراميس، السباق غاد. صحة وعافية، صحة وعافية. الأكل كثير زاكي. شكرا شكرا، ادفع له. شكرا. أنا أدفع، تعال فوني. امشي امشي على سمراميس. بس مين تدفع هلا؟ أنا هيك سمعت، ايش سوى أنا؟ إيه شو مع الحساب؟ حساب؟ أي حساب؟ الحساب. طيب هاي كان معكم كابتينو ويزيد فروزي، اعملوا like و subscribe. شو مع الحساب؟ طاول. زقفة عالية يا حلوين، وين الزقفة؟ لفوق بس بس للشاطرين. يلا نطوا بالاجرين، مرة شمال.